بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو ده انا عامله عشان اقولك القنوات اللي هتنقل كأس العالم فيفا قطر 2022 على قمر اموس. قمر اموس يعتبر من اشهر اقمار الشيرنج، اشهرهم يعني يعتبر بينقل كل البطولات العالمية اللي تخطر على بالك ما عدا بطولة دوري ابطال افريقيا والكونفدرالية وتصفيات افريقيا، لكن بينقل افريقيا ذات نفسها اللي هي الكاس. انا النهارده سيبك بقى من الكلام ده كله، جاي اكلمك عن دورة اللي هو كأس العالم. بس ده اللي انا جاي اتكلم عليه. عندنا كام قناة تنقله؟ مجموعة قنوات هتنقل كأس العالم كله، ال64 ماتش بتوع البطولة، مش هتسيب ولا مباراة. يلا بينا هقول لك القنوات. اول القنوات اللي هتنقل المباراة، هما هينقلوا بتاع 4 مباريات، اللي هما قناة سبورت، اللي هو سبورت 1 و2 و3 و4 اللي هما قدامك ظاهرين على الشاشة قدامك دلوقتي. دول هينقلوا ال4 مباريات. مش مانع هقولك عشان في قناة هتنقل أصلا البطولة كلها أساسية، لكن المباريات المتزامنة مع بعض هي القناة الباقة ديت اللي هتنقلها. وبعد كده الباقة القناة الأساسية أصلا اللي هتنقل كأس العالم على القمر ده هي قناة كان 11 اتش دي قدامك اهي التردد بتاعها. دي القناة اللي هتنقل أصلا البطولة كلها، لكن لو في مباراتين في نفس الوقت هتلاقي المباراة بتتنقل على قناة سبورت اللي أنا جبتها لك دي. وبعد كده قناة مكان 33، القناة ديت هتنقل بعض مباريات كأس العالم، مش كل المباريات، بالتعليق عربي. ازاي؟ هو معلق فلسطيني اللي هيذيع المباريات اللي هتتنقل على القناة ديت. وفي قناة اسمها 13 ديت تبع التلفزيون الإسرائيلي. عفوا يعني انا بقول كده، لكن هو القمر يعتبر قمر اموس، هو قمر اسرائيلي وانتوا عارفين قبل ما تخشوا تتفرجوا على الفيديو اصلا. ديت هتنقل بعض برضو المباريات برضو، مش البطولة كلها. طب القنوات دي هتفتح ازاي؟ بص، هي القنوات ديت مش مجانية، خلينا نكون متفقين. القنوات دي قنوات شيرنج، يعني بتفتح بسيرفر سيسكام هيفتح لك القنوات دي كلها بامتياز بثبات تام. سيرفر سيسكام مجاني؟ لا، انصحكش. قمر اموس عنيد ومحتاج سيرفر سيسكام مدفوع. لو عايز تشترك في سيرفرات سيسكام هظهر لك رقم الواتس بتاعي وخش كلمني في اشتراكات سيسكام لمدة سنة. يا رب تكونوا استمتعتوا بالفيديو وفهمتوا واستفدتوا. عشان كأس العالم قرب، ما تنساش تعمل اشتراك وتدعمنا باللايك عشان ننزل لك كل جديد بالإمارة.